السلام عليكم. أنا السمية ديالي أنا من أمريكا، وفي الناس شكون ما عرفش أنا ديت يوتيوب قبل وعيشت في المغرب في 5 سنة. هادي عام ونص شحال هادي انا ما ديرش، ما تروش ال social media، ما ديرش يوتيوب، ما ديرش انستغرام، ونسيت الدارجة شوية حيت انا مشيت من المغرب ودابا مشغولة بزاف بخدمة ديالي. ولكن شهر اللي فات انا بغيت نبداو عاوتاني. انا بغيت نطور من راسي باش نتعلم اللغة العربية ودارجة. انا اتصلت مع صاحبتي مليكة باش ندير معايا الدرس في الدارجة وفي اللغة العربية ونبداو شهر 9 هاد الشهور. ولكن انا سمعت الاخبار على الزلزال، الاخبار خايبة وخليني نوت أثر وبكي، حيت مغرب بلادي تاني وكنعرف بزاف ناس وعزيز عليا الناس تمنا. ودابا انا بغيت نعاون الناس وبغيت ندعمهم ناس لمعتدين من الزلزال. واسمح لي بزاف الا ما قدرش نوصل لكمش ديالي، حيت صعيبة نقول كلمة باش كنحس بالدارجة، ولكن قلبي كلهم مع الناس ومع المغرب.